بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا متابعين الكرام، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. خبر جديد ولقاء جديد يتجدد بكم على مدار الساعة. لكن قبل ما نروح للتفاصيل فضلا وليس أمرا، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات حتى يصلكم كل جديد، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو تشجيعا لنا. رعد وبرق في مكة وأمطار غزيرة بالمدينة المنورة. شهدت المملكة العربية السعودية طقسا غير مستقرا خلال الساعات القليلة الماضية، لا سيما في مكة المكرمة والمدينة ومناطق أبها وعسير والطائف، حيث غرقت العديد من المناطق بسبب هطول الأمطار الغزيرة. كما شهدت سماء مكة رعد وبرق، وهطلت رعدية متوسطة مصحوبة بنشاط في الرياح السطحية وتدني في مدى الرؤية على العاصمة المقدسة، وفقا للهيئة العامة للأرصاد الجوية السعودية. فيما تداول رواد موقع التواصل الاجتماعي لقطات فيديو وصور للأمطار الغزيرة والرعد والبرق في سماء مكة وبالمدينة المنورة وغيرها من الأماكن. وهطلت أمطار متوسطة إلى غزيرة على محافظة الطائف، شملت أحياء المنطقة الصناعية وشهار والردف وليا وسمنان وسمنين وجنوب الطائف، حتى سالت على الأودية وفقا لوكالة الأنباء السعودية. ونشرت قناة العربية عبر حسابها المخصص لأحوال الطقس بموقع تويتر مقطع فيديو لهطول الأمطار المصحوبة بالبرق والرعد في محافظة الطائف، والتي شهدت غرق بعض الشوارع والسيارات. وشهدت منطقة الخليج الجمعة طقسا متباينا. توقعت الهيئة العامة للأرصاد وحماية البيئة في المملكة العربية السعودية بتقريرها عن حالة طقس الجمعة تكون السحب الرعدية الممطرة والمصحوبة بنشاط في الرياح السطحية على مرتفعات نجران جيزان عسير، والباحة تمتد إلى مرتفعات منطقتي مكة المكرمة والمدينة المنورة، كذلك على الأجزاء الجنوبية من منطقة الرياض. كما تنشط الرياح السطحية المثيرة للأتربة والغبار على أجزاء من مناطق الشرقية والرياض والقصيم وحائل، تمتد إلى الأجزاء الشرقية من المرتفعات الغربية والجنوبية الغربية. قدمنا لكم خبر بخصوص رعد وبرق في مكة وأمطار غزيرة بالمدينة المنورة وأخبار الطقس في المملكة العربية السعودية. ياريت تدعمونا بلايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.